ايه يلا ما غيره على المايك، كبيركم كبير سوريا وخواتكم من تسمع باسمي تدق له التحية. معروف انا ابن الدولة الادلبية، ها اخوات بلعت العير، اخوات المنيوك، اخوات القحبي، اخو المنيوك الشمال وبن يقلبها الاخو القحبي فلتان السورع. والله لا احرق شرفكم ولك اخوات المنيوكي، تعالوا لك اخوات القحبي، يلا ولك اخوات الشرموطة، اشحطوا لي تياس خواتكم لعزبي، والله لا احرق عرضكم. ولا لا لا يا اخوات القحبي، الليلة الشمال وبن ادلب راح اشمت زبي بكس اختك انا والبارون. الليلة يا شمال وبن ادلب راح نيج اختك وحط على كس اختك الصابون. الليلة يا عبد الدحبة راح اشمت زبي بكس اختك وادحش بكس اختك المعجون. الليلة يا ابن الدحبة راح اشمت زبي بكس اختك وخليهم ضربات زبي تهون. اخو بلعت العير اخو المنيوكة، والله لاحرق عرضك بمضرب لزبي ولا اخو القحبي. فلتان السوري ولا اخو المنيوكي، فلتان السوري راح اشمت زبي بكس اختك بنص الحمام، راح اشمت زبي بكس اختك انا وعمك ابو تمام. الليلة يا اخو المنيوكي راح اشمت زبي بكس اختك وخلي اختك يصير حبها بقلبي مثل الاسهام. الليلة يا ابن القحبة راح اشمت زبي بعرضك وخلي اختك من ضربات زبي تنام. اخو بلعت العير، اذا خواتكم بيطلع طياس خواتكم لشق ولك اخوات القحبي، والله لا اشمت لكم زبي بكساس خواتكم وحدي وحدي لك اخوات المنيوكي، والله لا احرق شرفكم ولا على كساس خواتكم اخوات منيوكي، اخوات قحبي طيس حدث انت وياه، والله لا احرقكم حرق يا اخوات القحبي، اخوات منيوكي.